السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أكثر المسائل المهمة في قضايا الحضانة، وهي مسألة متبادرة للأذهان، وهي مسألة واقعة، لأن المرأة بعد الطلاق وبعد حضانتها لأولادها يقبل عليها الخطاب فتتزوج المرأة، ثم بعد ذلك يأتي السؤال المهم: هل بعد الزواج تسقط الحضانة أو لا، سواء كان الأولاد صغارا أو كان الأولاد كبارا؟ وهل الأب يكون هو الأحق بالحضانة أو لا؟ في هذه الدقائق أذكر التقعيد في هذه المسألة، وأذكر جميع الأوجه الخلافية والأوجه القضائية التي يتصور بها المشاهد من هو الأحق بالحضانة في هذه الحالة. طبعا ما سأذكر ليست وجهة نظر شخصية وليست تعبيرا عما في خالجات المتحدث، وإنما سأحكي بعض الأوجه القضائية وبعض الأمور المعتبرة التي بناء عليها يتم النظر في هذه القضية. وغالب ما أذكر في المقاطع المسجلة أو في الحلقات التي تبث عبر اليوتيوب وغيره، ودائما أفضل في الأمور التي يكثر فيها النزاع أن أذكر الأوجه القضائية والأوجه الخلافية، ولا أذكر وجها واحدا، لأنه في حقيقة الحال ليس الحكم مستقرا على حال واحدة أو على حكم واحد. فلذلك ينبغي للمشاهد أو المفترض للمشاهد أن يتصور جميع الأحوال التي تجري عليها الأحكام، لأن بعض المسائل القضائية يجري الحكم على حال واحدة أو على الأغلب يكون في حال واحدة، وبعض الأحكام والمسائل القضائية يقع الخلاف فيها في اختلاف نظرة القاضي وعلى حسب اختلاف القضية الماثلة بين يدي الدائرة. الخلاصة: هذه القضية من أكثر القضايا إشكال، والأصل فيها ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم: أنت أحق به ما لم تنكحي. والأصل الأعم الأغلب الحق بالحضانة بعد زواج الأم هو الأب، هذا من حيث العموم. وإذا قلت من حيث العموم أي أن هذه هي القاعدة العامة الغالبة في عموم الأحوال، لكن هناك بعض الأمور التي قد تستثنى وقد تكون لها اعتبارات خاصة في نظر قضية الحضانة حينما تتزوج الأم. أولا من تلك الأمور: إذا رضي زوج الأم بحضانة الأم لأولادها، هل تكون الأم هي الأولى بالحضانة كما كانت، أو يبقى أن الأحق بالحضانة بعد الزواج هو الأب؟ هذه مسألة خلافية بين أهل العلم رحمهم الله تعالى، فيختلفون فيها، فمنهم من يغلب جانب الأم ومنهم من يغلب جانب الأب. من يغلب جانب الأب يقول: نص النبي صلى الله عليه وسلم أن الأب بعد نكاح الأم هو الأحق بالحضانة، لقوله صلى الله عليه وسلم: أنت أحق به ما لم تنكحي. والبعض الآخر يقول: لا، الأم هي الأحق بالحضانة. لماذا؟ يقول: لأن النبي صلى الله عليه وسلم إنما جعل الحضانة للأب لأن الأم انشغلت بالزوج الجديد، وانشغالها بالزوج الجديد يجعلها تهمل هذا المحظون أو تترك حاجية هذا المحظون والأمور اللازمة لهذا المحظون. فإذا رضي الزوج بقيام الأم على المحظون فإذا انتفى الإشكال، فتبقى الحضانة للأم. والمسألة هذه خلافية ولا أذكر فيها ترجيحا، لأن الواقع القضائي يقع فيها الخلاف، فمنهم من يرجح جانب الأب ومنهم من يرجح جانب الأم. ثانيا من الأمور المعتبرة، وهي من الأمور التي يرجح بها مع الأمر الأول الذي ذكرته لكم سابقا: واقع الأم مع الزوج الجديد. أحيانا قد تكون الأم مع الزوج الجديد هي الزوجة الوحيدة وهي القائمة على بيت الزوجية، وأحيانا قد تكون الأم هي الزوجة الثالثة أو الرابعة، أو قد تكون الأم في مدينة والزوج الجديد في مدينة أخرى. فمعنى هذا أن الأصل في الأم أن تكون ليست مقيمة مع الزوج، وإنما تكون مقيمة مع المحظون أكثر من إقامتها مع الزوج. فهذا من الأمور التي قد يكون لها الأثر والنظر في إعادة النظر في حضانة الأم لولدها، وقد تبقى لها الحضانة. ولكن مثل ما ذكرت لكم سابقا، هذه من الأمور الاجتهادية، فبعض القضاة وبعض الدوائر القضائية ترتضي جعل الحضانة للأب مطلقا حتى مع هذه الاعتبارات، وبعضهم يرى أن هذه الاعتبارات من الاعتبارات المؤثرة. ثالثا من الأمور المؤثرة، وهي من أهم الأمور المؤثرة في الحضانة، النظر لعمر المحظون. فكل ما كان المحظون صغيرا قد يغلب جانب الأم، فإذا كان العمر صغيرا مع الأمر الأول والثاني التي ذكرتها لكم من الأمور المؤثرة قد يغلب جانب الأم. والبعض الآخر من القضاة قد لا يراعي هذا الأمر مطلقا كما ذكرت لكم سابقا. رابعا من الأمور المهمة في هذه القضايا والتي قد يرتكز عليها في بناء الحكم أن تكون المحظونة أنثى. فبعض الفقهاء رحمهم الله تعالى يفرقون بين الأنثى والذكر، يقولون: إذا كان المحظون أنثى فإن الأب أولى بالحضانة مطلقا، أما إذا كان ذكرا فإن الذكر قد يكون الأمر فيه أيسر فتبقى الحضانة للأم. لماذا يفرق الفقهاء بين الذكر والأنثى؟ يقولون أن الأنثى تحتاج أن تكون في معزل عن الرجال وعن مخالطة الرجال، خصوصا أن الزوج الجديد قد يكون له أولادا من امرأة أخرى فيخالطون تلك البنية، فيخالطون الأنثى، وقد تكون الأنثى بالغا، وهذا قد يكون فيه شيء من الضرر على الأنثى، فلذلك يغلبون جانب الأب مطلقا حينما تكون أنثى. هذه من الأمور المعتبرة، الأول والثاني والثالث والرابع، وهناك أمور أخرى معتبرة لكن هذه من أبرز الأمور المعتبرة. إذن الخلاصة: بهذه الأمور وهذه القرائن الأربعة المذكورة يغلب القضاة جانب الأم أو جانب الأب، فبعضهم يغلب جانب الأب مطلقا ويرى أن كفة الأب الأولى، إلا أن يظهر مانع من حضانة الأب لابنته أو لولده
ولده، والبعض الآخر يرى أن تلك الأمور مؤثرة ويغلب بها جانب الأم على جانب الأب. وأخيرا كما ذكرت لكم سابقا حينما أسوق الخلاف في تلك المسألة إنما أذكر خلافا للتصور والتبصر في تلك القضية وفي مجرياتها وفيما يكون فيها من نتيجة محتملة ومقدرة، وليست وجهة نظر لناقلها وليست ترجيحا لقول من أقوال أهل العلم رحمهم الله تعالى. وفقني الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.